ايوه، زي ما انتم شايفين من عنوان الفيديو انا فعلا سبت تركيا. والحقيقه كمان والامر ان انا مش سبت تركيا اليومين دول، لا انا سبت تركيا بقالي حوالي سنه. اللي متابعني من فتره فانا بعتذر لكم، الناس تابعين فيديوهاتي وكده، لان انا مره واحده اختفيت عن السوشيال ميديا، او لو حتى كنت ظاهر فبقيت ظاهر بحاجات بس رمزيه، لكن ولا بقيت انشر عن البلد اللي انا فيها. وحتى لما بيجي لي كومنتس انت في اي بلد ولا في اي حاجه ما كنتش بجاوب وكده، منعزل عزله كده بقالي فتره عنكم. بس انا كنت بحضر نفسي في البلد الجديده اللي انا نقلت ليها، اللي انا بكلمكم منها دلوقتي الحمد لله، وبصور الفيديو دوت منها. فكنت مستني ان انا استقر شويه وان انا اعمل خبره اكتر في البلد، علشان انتم متعودين ان انا مش بكلمكم على حاجه وانا بس رايحه كام يوم، لا انا لازم اقعد لكم في البلد فتره وكده. فقلت ان انا اغيب فتره احاول ارتب حياتي يعني اكتر. وخلال الفتره ديت تقريبا كل حاجه عن ادم اللي انتم متابعينه اتغيرت. مش البلد بس اللي انا بقيت عايش فيها، لا في كمان حاجات كتيره هتكتشفوها مع الوقت، هتتصدموا شويه منها. وانا خلاص يعني بعد الغياب ده كله انا بعتذر لكم كلكم يعني، وان شاء الله مش هغيب عنكم الفتره دي كلها كده تاني. انا خلاص كان عندي ضغوطات وكان عندي امتحانات. طيب امتحانات بتاعت ايه يا ادم؟ هتعرفوا ان شاء الله في الفيديوهات ومع الوقت. بس هحكي لكم كل حاجه. كنت عازلكم بقى شويه وكده، هحكي لكم بقى انا بعمل ايه وكنت بعمل ايه خلال السنه ديت، جيت ازاي والبلد ايه والحاجات دي كلها. بس انا جيت النهارده بتكلم معاكم في الفيديو دوت علشان احكي لكم ايه هي الاسباب اللي انا سبت تركيا عشانها. انا واحد كل اللي متابعيني تقريبا عارفيني ادم ده بتاع تركيا، لو حتى رحت المانيا وبولندا وكام بلد وعملت لكم فيديوهات منها بتاع الدراسه او فلوجات او حاجه، بس انا عارف ان انتوا عارفيني ادم بتاع الدراسه في تركيا. يعني ممكن الفيديو دوت يكون محبط بالنسبه لبعض الناس، بس الفيديو دوت ما هو الا قصه شخصيه. انا عامل الفيديو دوت معاكم بدون ما اكتب سكريبت، بدون ما اعمل حاجه. انا جبت الكاميرا وحطيتها قدامي هيت وقلت افضفض معاكم واحكي لكم، انقل لكم حبه حاجات عن اللي فايتاكم يعني خلال السنه ديت، وعن ادم وادم راح فين وعمل ايه وليه ساب وراح فين والحاجات دي كلها. ولو تلاحظوا شويه برضو انا خسيت يعني وزن كتير جدا عن الاول الحمد لله. قلت لكم في حاجات كتير اتغيرت. المهم ندخل في الموضوع واحكي لكم بقى. المتابعين بتوعي عارفين قصه حياتي او اغلب التفاصيل بتاعت حياتي، من اول خروجي من مصر وليه خرجت وازاي خرجت، حتى المشاكل اللي حصلت معايا والحاجات دي كلها. واللي متابعني يعني عارف قصه حياتي وتسلسل حياتي في تركيا، ومن جامعه لجامعه درست حتى لغه فين وكل حاجه، وانتوا معاكم التسلسل الزمني بتاعي. فعلشان كده انا جيت النهارده احكي لكم من مثلا من حوالي سنه فاتت انا ليه قررت ان انا اسيب تركيا، وايه الحاجات اللي خلتني ان انا اساسا اسيبها وكده. لبعدين ايه الحاجات اللي خلتني اختار البلد اللي انا نقلت ليها دلوقتي، واشمعنى البلد ديت، واعمل لكم مقارنات كمان. يعني هعرفكم كل الحاجات اللي انتوا عايزين تعرفوها، وطبعا مش هخفي عنكم موضوع الدراسه. انا الصراحه طالما فاتح معاكم الفيديو دوت افضفض معاكم واحكي، انا يا جماعه كنت واخد القرار دوت بقالي كام سنه، يعني من وانا عايش في تركيا، من وانا لسه ما خلصتش الكورس بتاعي، من قبل ما اخلصه بتاع يعني من كام سنه، وانا بفكر ان انا فعلا اسيب تركيا. او ممكن السبب الاساسي في ده تقدروا تقولوا بدا تقريبا لما انا اخدت فيزا شنجن لاول مره وبدات اسافر اوروبا وبدات اشوف بلاد احسن من تركيا. انا عارف في ناس مش بيحبوا اوروبا، في ناس مثلا ما بيحبوش اوروبا، بس عموما ان انا بدات اشوف بلاد واقارنها بتركيا، لان انا كنت كواحد مصري بس خرج من مصر على تركيا ما يعرفش في العالم غير الاتراك او تركيا، ويقارنها هي بلد الام. لكن بعد ما سافرت لاوروبا واخدت الشنجن ولفيت حوالي 25 بلد ولا اكتر، بدات اقارن وبدات اشوف بلاد احسن وبلاد اوحش وحاجات من ديت. وبعدين بدات اقول لنفسي طب يا ادم انت كده كده يا عمي عايش اساسا بعيد عن بلدك وبعيد عن اهلك وبعيد عن صحابك. اي نعم انا عملت اهل وصحاب في تركيا وناس كتير جدعان يعني، بس في الاخر قلت يا ادم يعني انت هنا غربه وهناك غربه، يعني في كل مكان غربه طالما انت كده كده بره بلدك. فطالما انت بتقضي سنين عمرك بره بلدك فانت اختار لنفسك احسن مكان. انت كده كده هتتغرب وكده كده هتكون بعيد عن اهلك يعني في سواء تركيا ولا اي بلد تانية. فبدات من النقطه ديت ان انا افكر واقارن واكلم ناس عايشين في البلاد ديت ومقيمين فيها بقالهم سنين، وان انا اجمع معلومات اكتر. وللاسف كمان اللي زقني بقى ان انا اخد الخطوه ديت او القرار دوت هو عيوب كتيره للاسف بدات تظهر اخر سنين في تركيا. اول عيب بقى واللي هو طبعا لا يخفى عنكم خالص عن الاتراك وتركيا هو موضوع العنصريه. موضوع العنصريه زاد بشكل يعني فظيع في تركيا، بالذات الفتره اللي قبل ما اسافر كان في ستريس مش طبيعي، ولسه طبعا الفتره ديت عشان انتخابات ونتائج وحاجات من ديت اللي كلنا عارفين. الاتراك مشحونين بشكل مش طبيعي، وطبعا عشان الاقتصاد نازل بتاع تركيا والليره التركيه واقعه، فالشعب هناك نسبه كبيره جدا منهم عنصريين. وللاسف يعني شايفين العرب والسوريين، حتى يعني الموضوع كان الاول بيبقى على السوريين بس، بعدين العنصريه بقت بالطول
خالص المصريين واليمنيين وجنسيات كتيره. انت طالما بس ما بتتكلمش تركي في الباص مثلا ولا في المكان العام، او حتى شكلك مش تركي، فانت هتقابل عنصريه. يعني غالبا، انا ما بقولش طبعا كل الناس، في ناس كويسه وكل حاجه، احنا عارفين ان كل بلد فيها عنصريه وعارفين الموضوع دوت، بس لما تبقى نسبه العنصريه في بلد زادت وعماله تزيد بشكل غير مقبول بالنسبه لي، مثلا ممكن في ناس قبلنا، بس الموضوع بقى بالنسبه لي غير مقبول. مع اني يعني انا رحت بلاد تانية، ومثلا بلد زي المانيا، بلاد مثلا معروفه بعنصريه، ما شفتش يعني الشكل العنصري دوت فيها. يعني مثلا انت في تركيا نادرا جدا لما تلاقي اتراك مثلا يدخلوا محل عربي ياكلوا منه، لان هم يعني الموضوع ده ازاي ومش ازاي وبتاع وكده. انا مثلا في اوروبا والمانيا وهولندا والنمسا وكذا بلد ادخل محلات سوريه ومحلات كرديه ومحلات عربيه، الاقي مثلا اوروبيين وكبار وعواجيز وصغيرين واطفال واولاد وبنات وكل حاجه عادي بيدخلوا حتى يشتروا المستلزمات الاساسيه، مش عشان يجيبوا حاجه مش موجوده في اي ماركت تاني، لا عادي بيعتبروها حد عادي زيه زي اي مكان تاني. في حاجات كتير انا يعني مش هقدر احكيها عن العنصريه، بس هي بتتحس يعني حاجات في اليوم الطبيعي بتاعك. العنصريه مش لازم بس تشوفها ان حد يوقفك ويتخانق معاك، لا في تعامل اساسا نفسه. ممكن اللي عايش في تركيا يفهم النقطه ديت شويه، وخاصه لو سافر مثلا بلاد تانية وبدا يقارن تركيا ببلاد تانية وكده. ففي اخر فتره الصراحه يعني انا كنت نفسيا مش مستريح جدا، مش مبسوط، الدنيا معايا مش حاسس ان انا يعني تركيا خلاص البلد اللي انا هكمل فيها باقي حياتي. وخاصه خلاص يعني انا كان بقالي 5 سنين تقريبا، واللي هو بخلص الكورس بتاعي ودرست اللغه والجامعه والحاجات دي كلها. طيب مش حاسس ان انا ادم اللي هيكمل حياته هنا. انا مثلا من المواقف العنصريه اللي شفتها اللي مش قادر انساها، مثلا يعني لما بتعامل مع ناس اوروبيين او حتى مش مسلمين، او الاغلب لازم بيحترم دينك، حتى القانون بيجبره على كده لو حتى هو مش حابب اساسا. انا لسه فاكر مثلا كنت شغال في فندق لايف جارد رسمي، كنت انا الوحيد العربي في الفندق ده، فندق 5 نجوم. كانت المديره اسمها عائشه يا جماعه، اسمها عايشه بالتركي. طردتني من الفندق، فضلت يعني بترخم عليا جدا وتتعنصر عليا في الشغل. يعني متخيلين مديره فندق تسيب الفندق كله وتيجي تلف حواليا وانا شغال، وتقول لي يوم اقف وانا صايم مثلا في رمضان عشان عارفه ان انا صايم، وتقول لي ما تقعدش مثلا على كرسي، لا روح اتمشى وبتاع، وانا عارف شغل يعني لازم تقعد وتراقب الناس. بس يعني مواقف من ديت، وفي الاخر هي طردتني من الشغل عشان انا كنت طلبت ان انا اصلي الجمعه في وقتها في الساعه اللي هي بتاعه البريك، لا طلبت ان انا مثلا ما اسيبش الفندق او حاجه في الوقت ده مع ان انا في بريك يعني. المهم في تفاصيل كتيره جدا شفتها يعني عنصريه ومن مسلمين يا جماعه. يعني انت بتتعامل بكده من المسلمين، مع ان لو حد تاني مش مسلم المفروض هيحترم دينك. وفي مواقف بقى طبعا كتيره تانية، اللي هو مثلا تتكلم في الباص بالعربي، حد حتى لو بتتكلم بصوت واطي، عشان انا عارف ان هم بيكرهوا الصوت العالي، بس حتى لو بتتكلم بصوت واطي هتلاقي حد عادي يجي ممكن يخبط على ظهرك ويقول لك اتكلم تركي. يا عم اتكلم تركي. انا كنت قاعد مع واحد صاحبي في حديقه، وانا وهو مصريين وقاعدين بنتكلم في حديقه والدنيا جميله، راجل تركي كان قاعد في الحته يعني ديت، وبعدين جه قال لنا انتوا تكلموا بعض عربي ليه يا عمي؟ هو عربي انا عربي، هنكلمه تركي ليه؟ بس الموضوع يعني بقى اوفر ومستفز. يعني الموضوع كان اللي هو كلام وممكن عادي يعني يعدي، بس الموضوع بقى وصل لخناقات ومشاكل وفي ناس اتصابت، والموضوع يعني الصراحه زاد بشكل اوفر. İnsan olmayan yaratık var. Araplar, Afganlar, Pakistanlılar bunlara insan diyemeyiz. Bunlar kesinlikle insan değil. Bir dakika abi, ben genetiğini çalıştım bu işin, ben biliyorum bu işi. Bu konuda lütfen. Genetik olarak bunlar insan değil, bunlar hayvan. فلو هنعد الاسباب اللي خلتني اسيب تركيا، فانا ممكن احط العنصريه ديت هي رقم 1 للاسف. بعدين بقى موضوع الاقتصاد، هي المفروض داخله على اقتصاد كويس في خلال كام سنه جايين، والدنيا ممكن تبقى احلى بكتير وكده. بس الفكره ان اخر كام سنه الدنيا بقت وحشه خالص من ناحيه المعيشه، من ناحيه غلاء الاسعار. يعني العمله نزلت جدا. على سبيل المثال مثلا عشان افهم لكم النقطه غاليه ازاي في تركيا، مثلا لو دوت كنت بشتريه ب5 ليره في تركيا، وهو مثلا ال5 ليره كانت عامله 1 دولار كمثال يعني، بعدين دولار ثمنه غلي للضعف قصاد الليره مثلا، فبقى مثلا ال1 دولار بقى ب 10 ليره، فالمفروض ايه اشتريها مثلا ب 10 ليره عشان تفضل عامله 1 دولار، فيبقى كده ايه الاسعار ما غليتش واو، لا ده غليت بس عشان ايه فرق العمله. لا انا بدل مثلا ما اشتريها اللي هو ب 10 ليره قصاد عشان تعمل 1 دولار مثلا كالطبيعي، لا انا بقيت اشتريها مثلا ب 20 ليره، ممكن 25 ليره، 15 ليره. فالاسعار زادت كمان عن التضخم اللي عمال يزيد. بصراحه الارقام بقت اوفر. تسمع عن ايجارات الشقق والحاجات ديت، الدنيا غلا الغلا الغلا، وطبعا ده بيعمل استرس على المقيمين وولاد البلد. وولاد البلد طبعا بيحطوا الاسترس بتاعهم والحجج بتاعتهم انتم طبعا كاجانب في البلد، فالموضوع بقى اوفر. النقطه اللي قبل الاخيره بقى في الاسباب بتاعت ان انا اسيب تركيا ديت، هو يا جماعه موضوع الاوراق. تركيا كانت في الاول يعني اسهل بلد يعتبر، او من اسهل بلاد العالم انك تروحها باي نوع فيزا، بتطلع اقامه بقى سياحيه، تطلع اقامه شمال،
اقامه يمين، بتطلع اقامه واي حد يعني بيعملها لك ويقدم لك عليها والدنيا جميله وبتطلع لك في خلال كام يوم. الموضوع بدا يصعب بعدين يعني من قبل ما امشي او لحد اللحظه اللي انا بصور فيها الفيديو اللي هو النهارده، الاوراق والاقامات يا جماعه وقفت بشكل مش طبيعي. اول مره تحصل او اول مره نشهدها في تركيا. الموضوع بقى ناس كتيره جدا تترفض، ناس كتيره جدا ياخدوا ورقه الترحيل ديت او ان هم يغادروا البلد خلال 10 ايام، وناس كتير تانيين وهم مسافرين يلاقوا الاقامه اساسا وقفت، وبعدين الموضوع يعمل عليهم بلوك فما يقدروش يرجعوا ولا حتى يقدموا على فيزا تانية من بلدهم. والموضوع يعني عمال يبوظ وعمال الاقامات تتوقف، والموضوع صراحه بقى يحسس الواحد بعدم الامان او عدم الاستقرار شويه. والنقطه ديت بقى تاخدنا لنقطه تانية بعدها كمان، السياسه بتاعه تركيا اخر فتره بقت مقضياها مصالحات خاصه مع مصر، والموضوع يعني ايه بدا يبقى في حاجه كده تخوف شويه. طب ايه اللي هيحصل؟ طب المعارضين المصريين السياسيين في تركيا مثلا، او طيب لو حد كان عليه حاجه، طيب والاقامات كمان بتقف، فالموضوع طيب ايه اللي هيحصل؟ فاهمين؟ فوزير الخارجيه بتاع تركيا مع وزير الخارجيه بتاع مصر. المهم ندخل بقى لاخر نقطه وهي حديث اليومين دول، وكمان معمول بسببها استرس من قبل ما انا اسافر، يعني من قبل حوالي سنه كمان ولحد دلوقتي، وهو موضوع الانتخابات في تركيا. الانتخابات بقى بين اردوغان والمعارضه والمشاحمه اللي في الشارع والاسترس اللي عمال يجي بقرب الانتخابات. كمان انا بعمل فيديو دوت يومين الانتخابات يعني عشان بس لسه مخلص امتحانات اليومين دوت. انا متابع والله، انا سبت تركيا بس انا متابع جدا الانتخابات ومتابعها لايف بتاعت الجوله الاولى، وكنت عمال ادعي يعني وكده. انا مش عارف، انا بصور الفيديو دلوقتي ولسه النتيجه او لسه الجوله الثانيه يعني لسه ما اتعملتش، بس انا بتمنى الخير يعني لتركيا والامان للمقيمين اللي عايشين عليها. وبسبب الانتخابات ديت يا جماعه كمان والتفرقه بين حزب اردوغان والاحزاب بتاعت المعارضه ديت، بقى في ستريس بين الجماعه دولت مثلا اللي هم المسلمين المتدينين والمسلمين اللي هم العلمانيين، يعتبر متقسمين كده شويه، والناس العواجيز مثلا برضو، والشباب الصغيرين يعني دولت تبع اردوغان دولت تبع مثلا المعارضه وحاجات من ديت. وطبعا ايه، والخطابات بقى كلها يعني بيعلوا على بعض من ناحيه المعارضه. انا ارحل مثلا السوريين في سنتين، يا عم انا اروحهم بالطبل والزمار، يا عم انا اروحهم غصب عنهم، يا عم مش عارف ايه اللي هو صباح الفل، ما وراهمش حاجه غير العرب والسوريين واللاجئين. انا مش هقعد لاجئين ومش عارف مثلا لو في 2 مليون يقولوا يا عم ده موجود يجي 20 مليون وحاجات اللي هو يا عم قول برنامجك الانتخابي. انت رايح تبقى رئيس لبلد، مش رايح تبقى رئيس هجره ولا رئيس خارجيه ولا داخليه. انت تبقى رئيس بلد يعني هتمسك كل حاجه. يعني الموضوع الصراحه بقى مستفز، واللي هو يعني اللي هو شوفوا لكم شغلانه تانية يعني اللي هو فاهمين. بس اللي هو ده البرامج الانتخابيه هي تهديد بس للعرب، واصلا اوريدي الاقامات يعني حصل فيها مشاكل. طب ما بالكم لو المعارضه مثلا هي اللي كسبت يعني، طب هيعملوا ايه طيب في العرب؟ طب هيعملوا ايه في الاقامات؟ طب الناس اللي هناك، طيب الطالب مثلا بعد ما يخلص جامعته طب كان بيقدر يقدم على اقامه سياحيه سنه وبعدين يشوف اذن عمل ويقدر يكمل في البلد. الموضوع حتى يعني لو مش هيطول واحد يعني دايركت ممكن يطوله بعد فتره، لان هو حتى لو انت شايف ان هم بس الموضوع دوت على سوريين، لا الموضوع طالما بدا بسوريين بجنسيه الموضوع بيفتح على باقي الجنسيات للاسف. انا مش عايز اقلقكم يعني ولا اتكلم كلام اوفر ولا حاجه، بس الصراحه انا كنت دارس الموضوع دوت من زمان والحمد لله قدرت اخد القرار يعني بدري، وان انا اسيب البلد. مبسوط الحمد لله بالقرار دوت. بس الفكره ان انا بشوف نفسي دلوقتي اخدت القرار بدري وان انا قدرت اسافر، لان انا كنت حاسس ان ده هيحصل، وان الاسترس والمشاكل والطريق بتاع العنصريه وموضوع الانتخابات والحاجات دي الله اعلم كمان مين اللي هيكسب، ربنا يستر يعني. بس حقيقي الموضوع يخوف، والواحد اساسا يعني خارج من مصر الاول سواء لدراسه ولا سياحه ولا اي هدف، بس هدفه الاساسي هو الاستقرار، وان هو يكون في بلد امان يحس فيها ان هو مستريح، ما يبقاش متوتر ويقعد يشوف طيب ايه، طب ده لو كسب طب اخد شنطتي يا عم وامشي، طيب مش عارف ايه. فاحساس الاستقرار دوت يعني انا بالنسبه لي اهم من الفلوس واهم من الدراسه واهم من كل حاجه. يعني كل الاسباب اللي انتوا شفتوها ديت اتاخدت كده كلها مع بعض لوكشه مع بعض، وبعدين انا اخدت القرار النهائي ان انا اسافر. ده برضو طبعا بعد حساب كتير للبلاد اللي انا كنت حاططها قدامي، اللي احكي لكم عنها ان شاء الله في الفيديو الجاي وليه اخترت البلد ديت. انا بصور لكم الفيديو دوت بالفعل من البلد الجديده اللي انا نقلت ليها زي ما انا قلت لكم في اول الفيديو يعني، بس من الفيديو الجاي هقول لكم بقى ان شاء الله ايه البلد اللي انا نقلت ليها، وكمان هصور لكم من بره بقى والدنيا والدراسه والحاجات وانا بعمل ايه هنا، وحتى اوريكم البيت اللي انا ساكن فيه والناس اللي ساكنين معايا. بصوا هوريكم كل حاجه يعني ما تقلقوش. وعايزكم يا جماعه تكتبوا لي في التعليقات تخمين كده ايه البلد اللي انا نقلت ليها. اكتبوا لي كده انتوا تقريبا مخمنين انا رحت فين، ايه البلد اللي انا رحتها، والتعليقات اللي هتقول اسم البلد صح هاخدها سكرين شوت كده او الاسم واحطه في الفيديو الجاي ان شاء الله وانا بقول اسم البلد. طب يا جماعه نقطه نسيت اقولها في الفيديو هي مهمه جدا. انا يا جماعه مهتم جدا ان انا اسمع
رايكم تحت هنا في التعليقات، تكتبوا لي انتوا شايفين ان الموضوع يستاهل في تركيا انكم تسيبوا البلد ولا تفضلوا مكملين فيها. يعني انت لو مقيم في تركيا وعندك الاختياريه انك تقدر تسافر لبلد تانية، هل هتكمل في تركيا ولا هتروح لبلد تانية؟ او مثلا ايه البلاد اللي انتوا تفضلوا تروحوها؟ عايز اسمع رايكم. انا مش بعمل الفيديو دوت علشان اقول رايي بس، لا انا عايز اسمع ارائكم ونتناقش عادي مع بعض في التعليقات، وانا ان شاء الله هقراها كلها يعني وارد عليكم. بس استنوا ان شاء الله الفيديو الجاي، وما تنسوش الاشتراك وتعمل لايك للفيديو، والسلام عليكم.